يلا يا معود، چلبت خو ما چلبت. بدو اروح لك، اطلع، رحمة لوالديك اطلع، رحمة لوالديك اطلع، اطلع، رحمة للكعبة. لك تطلع، مو تعبتني، لك اطلع اطلع. اطلع. اريد انام، ما حد يحكي. نام اخوي نام. هاي ناس تشكي. ارجع. اذا مو انت توقف كل شخص. شو اسمك؟ يابا نصوم، قلنا لكم نريد ننام، نريد ننام. مو جاي يقول لك يريد ينام، ليش ما تحترم؟ نصي. استغفر الله، استغفر الله. كافي يا حبيبي، كافي، ارجوكم افهموا، انا اخوكم ترى الا من نموت، يلا الله يرحم، والله كان الا اطلع لكم من القبر اشبعكم تفال. قبل ما تقرا، انت مو عندك امتحانات مال الدور الثالث؟ عوف الموبايل من ايدك واقرا. اي يابا قاعد اقرا، توني لزمت الموبايل بيدي وتالي وياك، يعني كل ما ادخل عليك لازم الموبايل بيدك. استحمد الله واقعد اقرا، منطوق دور ثالث. يابا والله جاي اقرا، بس انا شويه ضجت ولزمت الموبايل، هسه حرجع اقرا. ابني مهيمن، مهيمن. ها يابا. قوم ابني روح جيب لنا صمون بلف وتعال. يابا مو قاعد اقرا، عند امتحانات مال الدور الثالث. لا ابني ما يحتاج، لا تقرا لان لغوه الدور الثالث. مجبور تعب سنين راح بلحظة يا الوسطانية هم زين عفتها، طلع الصدق ما حلوة، هو الحج احلى وحدة عنده الصغيرة. اي عيني جاي جاي. السلام عليكم اخوي. وعليكم السلام، هلا حبيبي تفضل. والله يا اخوي انا جيت اخطب بنت الحج الصغيرة، فجيت اسال عليهم هنا بالمنطقة، شنو رايك بالحجي؟ شلونها سمعته بالمنطقة؟ فاسد كلش وفوسد كلش ومكسر، فاسد من طفولته. من طفولته. من طفولته فاسد، إيه، يسوي شغلات مو زينه. لا لا، تعال يا ابو طيح حظك، يا ابو طيح حظك اليوم. يا بني منين جيت؟ نايم نايم. اقول لك شلون جبت تو شعرك الاحمر؟ هاي لو مكانك ما طلع الا صبغ اسود. هاي ليش تنمر علي ليش؟ حبيبي هذا مو تنمر. لا شنو هاي؟ هاي صراحه. هاي تعتبر الصراحة يعني؟ اي يلا عاد روح ندور. تعطيني المالات واعتبر نفسك متعين. من باكر متعين. والله ما اصدق. هلا هلا هلا. جدا اشكرك. هاي ليه ضحكت علي ليش؟ هاي شطاره حبيبي. هاي تعتبر شطارة يعني؟ اي شطاره، فكك والله، يلا. حبيبي ليش تشرب قدام العالم؟ مشروب روحي. هذا مشروب روحي؟ اي حبيبي. زين انت ليش تدخني؟ هاي حرية شخصية. يلا حبيبي مالك دخل، لا تدخل يلا. يا اخي الف مره قلت لك لا تضوجني، لا تضوجني، خرب. يلا روح روح عن. ليش تكفر؟ انا مسؤول عصب اكفر، تش عليك؟ روح يلا، صير براسي سديس، يلا. اقول لك ليش ايش صار في العالم؟ مفهوم الحريه الخطا، هاي تاليها. طلاب المدرسة مالتنا تعبانة ويحتاج لها أعمار، من يقدر يتبرع للمدرسة؟ 260 مليون، 300 مليون، 320 مليون، 330 مليون، 400 مليون. صدق كذيب، بس ذولا يتبرعون؟ اللي يتبرع بعد راح نعطيه 10 درجات. هذا مهيمن بس لا يندفع ويتبرع للمدرسة واحنا كاتلنا الفقر. مليار دولار. قلت لك يمه اليوم عجبتني بنية بالكلية وارد اخطبها، بس شنو اريد هاي السالفة تبقى بيناتنا حتى لا تخرب، اترجاك يمه. يا الله اللهم صل على محمد وآل محمد، بس قل لي شلونها معانيها، حلوة لا قصيرة طويلة؟ يمه البنية حلوة وطولها زين وعيونها زرق، بس شنو مثل ما قلت لك يمه لا تحكين لحد. صم بكم. عمي فهم لا يبصرون. سرك بير الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الناس. اليوم عندي امتحان وانا ما قاري، بلكت الله المدرس ما يجي، بلكت الله يسوي له حادث يندعم. طلاب ابشركم، اليوم ماكو امتحان، المدرس مسوي حادث ونايم بالمستشفى. يلا طلاب بسرعة طلعوا ورقة وقلم، عندكم امتحان. يا الله. السلام عليكم، شلونك دكتور؟ وعليكم السلام، اهلا حبيبي. دكتور عندي هذا سني موتني، اريد اشلعه رحمه لوالديك. سهلة يا ابني سهلة، تمدد على السديه هسه جايك. دكتور موني شنو شوي اخاف، اول مرة اشلع سني. لا ابني لا تخاف، صير سبع، اني ايدي كلش خفيفة مثل شكه الابره، روح مدد وهسه جايك. اي والله الف رحمه على والديك دكتور. خطيه يخاف. يلا ابني اهم شي لا تخاف، افتح حلقك. يا دكتور يا دكتور يا دكتور. السلام عليكم استاذ، ادخل؟ وعليكم السلام، اهلا ابني، تفضل تفضل. خير خو ما بيك شي؟ والله استاذ اندعمت بالسيارة وسويت عمليتين مال بلاتين برجلي وبيدي، وجيت اخذ اجازه لان ما اقدر اداوم. ما بيك غير العافية ابني، وهاي اجازه شهر كامل، روح ارتاح بالبيت وتدلل، والامتحانات كلها راح نساعدك بيها. اي والله استاذ الف رحمه على والديك، وما اعرف شلون اجازيك، الله يكثر من امثالك. لا اله الا الله، خطي هذا الولد متكسر تكسر. يلا طلاب توزعت الاسئلة، اي صوت ما اريد، يلا الكل عينه بورقته. الاسئلة صعبة، استغفر الله، ولا سؤال اعرف صدق كذي. استاذ ماكو مي؟ لا ابني ماكو مي، شنو هو وزاري؟ يلا عينك بورقتك. اخرجوا اخرجوا يا إخوة الإيمان. عمي هالوسطانية هم زين عفتها، طلع الصدق ما حلوة، هو الحج أحلى وحدة عنده الصغيرة. اي عيني جاي. السلام عليكم أخوي. وعليكم السلام، هلا حبيبي تفضل. والله يا أخوي أنا جيت أخطب بنت الحج الصغيرة، فجيت أسأل عليهم هنا بالمنطقة، شنو رأيك بالحجي؟ شلونها سمعته بالمنطقة؟ فاسد كلش، وفوسد كلش، ومكسر. فاسد من طفولته. من طفولته. من طفولته فاسد. يسوي شغلات مو زينة. لا لا تعال يا ابو طايح حظك يا ابو طايح حظك اليوم. اريد انام لا حد يحكي. نام اخوي نام. في ناس تشكي. ارجع. اذا مو انت توقف كل شيء. شو اسمك؟ يابا نصوم وقلنا لكم نريد ننام نريد ننام. مو جاي يقول لك يريد ينام، ليش ما تحترم؟ نصي؟ استغفر الله استغفر الله. كافي يا حبيبي كافي، ارجوكم افهموا انا واخوكم ترى، الا من نموت يلا الله يرحم والله كان الا اطلع لكم من القبر اشبعكم اطفال. يلا طلاب توزعت الاسئلة، اي صوت ما اريد، يلا الكل عينه بورقته. الاسئلة صعبة، استغفر الله، ولا سؤال اعرف صدق كذي. استاذ ماكو مي؟ لا ابني ماكو مي، شنو هو وزاري؟ يلا عينك بورقتك. اخرجوا اخرجوا يا إخوة الإيمان.